بغيتي تقرا في اوروبا، في واحد الدولة اللي ما تحتاج فيها لا blocage لا شهادة ديال اللغه، وتقدر تضمن فيها راسك من الفوق. ايوا تبع معايا مزيان. دولة مالطا، هاد الدولة صغيرة ولكن مطيوره، ناسها تيهضروا بالانجليزية وجات حدا ايطاليا، ومن فوق هادشي كامل داخله في الاتحاد الاوروبي، وباش واعرة ما فيها لا صداع ديال ال blocage ولا الشهادة ديال اللغه. غادي تحتاج شوية ديال l'anglais وشوية ديال الزعامه، وغادي نعاونوك دوز l'interview اللي ساهل معاه. وها الخطوة الاولى حيدناها، ندوزو دابا الخطوة الثانيه. كيف ما قلت لك، ما غاديش تحتاج blocage، تقدر تضمن فيها راسك كيف ما يقدروا يضمنوك والديك، soit باباك soit ماماك. يكفي انكم تحطوا واحد المبلغ ديال 10000 اورو في ال compte لمدة 3 شهور صافي، وتحيدوها من بعد بلا ما تحتاجوا تبلوكيوها. وها انت قربتي لمالطا والاوروبا، بقات خطيوه وحده اللي خصكم تعرفوها: القراية بشحال. soit بغيتي تقرا في الجامعة ولا تكمل على الدبلوم ديالك ودير un master ولا دير شي ديبلوم حرفه بحال التكوين، فكلشي كيبدا ب 4000 اورو في العام ويقدر يوصل حتى ل 6000 اورو. تقدر تقول لي قاصحة علينا شويه، ايه ما قلتو عيب وكلامكم معقول، ولكن ما تزربوش، راه جبنا لكم هاد البلاد حيت عارفين شنو فيها ديال البلانات. هاد مالطا دولة سياحية على طول العام، وفاش تنقولوا السياحة تنقولوا راه الخدمة موجودة وب salaire مخير، يقدر يوصل ال salaire ديالك كطالب ل 1000 ولا 1200 اورو في خدامين اللي هما basique. وها انت قانوني مع راسك، ماشي داكشي ديال خدم في ال noir وعندك تحصل، لا لا لا، يعني تقدر تعيش منه وتخلص به قرايتك وتضمن به حتى خدمة الا ساليتي به القراية، حيت هاد الناس باغيين غير اللي يخدم ويكون معقول وكدير اللي عليه، وربي راه ما كيضيع حتى شي واحد. ومازال ما ساليناش. هاد مالطا سيدي كتوفر الطلبة transport فابور وشلا حوايج اخرين، وواحد ال plan ناضي جوها زوين بحال المغرب، يعني ما كاين غير تبحر على طول العام. ونزيدك راه تصوروا فيها بزاف ديال les séries اللي معروفين بحال Game of Thrones، Vikings، وتصور فيها حتى جيمس بوند وزيد وزيد اخر. بالمختصر المفيد، مالطا ما تحتاج فيها شهادة اللغه، يكفي تكون كتفهم l'anglais مزيان وما غادي تحتاج blocage، وتقدر تضمن راسك براسك، وعاد تقدر تخدم وتقرا في نفس الوقت، ومن الفوق transport public فابور. وحنا في مكتب خطوة غادي نسهلوا عليك هادشي كامل، غادي نختاروا لك الجامعة المناسبة ونوجدوا لك الملف ديالها، وغنرافقوك خطوة بخطوة في اجراءات ديال الفيزا كاملين، وحتى فاش غادي توصل غادي نتلقاو لك في المطار وغادي نبقاو معاك حتى تستقر ومن مورا ما تستقر. ايوا ما عليك غير تواصل معنا دابا وتخلي الحلم ديالك ديال الدراسة في اوروبا يبدا من مالطا، وما تنساش كلشي كيبدا بخطوه.